ايه ده ايه ده يا جدعان؟ ايه التجمع ده يا جدعان؟ فين الكمامة يا بت؟ فين الكمامة يا بت؟ مش لابسة الكمامة ليه؟ انت ويا يا بت فين الكمامة؟ فين يا موبوين يا ولاد الموبوءة؟ فين انا الكمامة يالا؟ فين انا الكمامة اللي قلنا نلبسها يالا لما ننزل يالا؟ فين الكمامة يالا؟ مش اتفقنا نلبس الكمامة يالا انت وهو يالا؟ يا بت انت بت روح روحها بت بتك يا بت، هتجيب لنا وباء يا موبوءة، هتجيبوا لنا وباء. ايه ولا التجمعات دي يالا؟ ولا انت مستخبي يالا؟ فين الكمامة يالا اللي انت لابسها يالا؟ ولا فين الكمامة يالا؟ فين يا موبوء يا ابن الموبوء انت وهو؟ فين يالا التجمعات دي يالا؟ ايه ده ايه ده؟ يا عالم يا بايظ، فين يا بت الكمامة بت؟ روحوا روحوا يا مواريق، هتوبقوا العالم. فين يالا الكمامة يا عالم يا اوباش؟ فين يا بت انت اللي بتنط يا بت؟ فين الكمامة؟